رح اقول لك شيء، مثل انا بحبه كثير، بيقول: صاحب صاحبك سنة وبعد السنة جربه، وقسى عليه سنة وبعد الأسى جربه. راح اضم صاحب واخليه احتياط، لان هسه العندي مو دايم الي. راح اضم صاحب واخليه.